السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نكملوا la formation ديالنا ديال l'aide comptable. غادي نشوفوا les BPC و les taux اللي كنستعملوا في la CNSS. اذا اول حاجة غادي نشوفوها هادوك les BPC ولا les bordereaux de paiement de cotisations. نشوفوا exemple ديالنا هو هنايا. غادي نشوفو la CNSS. هادو فين كنحصلو على هادو ديال هذا ديال la CNSS والاخر ديال l'AMO. بالنسبة la CNSS هنا كيكون la forme juridique، يعني السمية ديال la société، هنايا l'adresse، هنا numéro d'affiliation. هاد numéro d'affiliation كديرو في الاول فاش كتبغي يكون عندك la CNSS، فاش كتبغي في la création ديال l'affiliation ديال la، باش انك تكون قادر دوز la déclaration ديال la CNSS خاص يكون عندك l'affiliation. وهذا le mois ديالنا le mois 10. donc حنايا هادو عمرتهم manuel. الا بغيتي تعمرهم manuel كتاخدهم من ال site، كيكونوا خاويين من هنايا. اما ملي كندوزو حنايا في Damacom راه كيخرجوا لنا هادو عامرين. donc نشوفو حنايا l'exemple ديالنا. خدينا واحد ال salaire ديال 4000، هذا ال salaire brut imposable، يعني فيه l'ancienneté. كناخدو 4000 درهم. هادو les taux اللي عندنا هادو حاطينهم كنخدمو بهم les taux. 6.40 كيعطينا 256، 4000 درهم fois 13.46 كتعطينا 538.40. وهنا ديال les formations ديال التكوين المهني 1.60% في 4000 درهم كيعطينا 64. total ديال la CNSS هو 858.4. هذا بالنسبة la CNSS. بالنسبة l'AMO، l'AMO تا هو كيكون على هاد الشكل، pardon، هو هذا assurance maladie obligatoire. نفس الشكل، كاين la raison sociale ديال la société و numéro d'affiliation و l'adresse، يعني نفس la société اللي خدمنا عليها. هنايا 4000 درهم fois هاد les taux هادو كيتبدلو، يعني 1.85 كيعطينا 74، 4.52 كيعطينا. المهم هادشي راه ما فيه والو، دغيا غادي تعمرو على حساب ال salaire اللي عندك هنايا. اي salaire حطيتيه هنايا طبقو على هادو. بالنسبة l'AMO، بالنسبة la CNSS كاين ال plafond ديال 6000، غادي نشوفو كيفاش ال plan ديالو. donc نرجعو لل diapo ديالنا باش نكملو الشرح ديالنا. donc قلنا les BPC، شفنا l'exemple ديالهم. دابا les taux، عندنا les taux ديال la CNSS ال total ديالهم هو 21.46، mais خديناهم من هذاك ال BPC. الى جمعنا كما شفتو 13.46، 6.40، 1.60 كيعطينا 21.46%. وبالنسبة l'AMO 1.85 زائد هذاك اللي تحت منو كيعطينا 6.37. ولكن شنو هاد 21.46؟ راه فيها part salariale وفيها part patronale بالنسبة la CNSS. بالنسبة l'AMO تا هو فيه part salariale و part patronale. اشنو كنعنيو بهاد part salariale؟ مثلا هاد part salariale هو هذاك ال salaire ديالك مثلا ديال 4000 درهم اللي هو salaire brut imposable، راه كنضربوه في 4.48. هادو les taux محطوطين كما قلنا. donc ملي كناخدو واحد ال salaire ديال 4000 درهم كنضربوه في 4.48%، هذاك ال montant اللي كيعطينا كنحطوه هو اللي انت كتخلصو على راسك، يعني كيتقطع لك باش كتوصل لل salaire net اللي كيدوز ليك في la banque. donc اتفقنا، قلنا ال salaire brut imposable fois 4.48 هادي كتقطع لك نتايا، يعني كتسمى part salariale، كتقطع لك من ال salaire اللي مديكلاري به نتايا باش كتوصل لواحد ال salaire net. وال patron ديالك كيخلص عليك واحد le taux ديال 16.98%. كاين هنا في la CNSS كاين ال plafond ديال 6000. مثلا الا كنا فايتين 6000، شنو كيعنيو plafond؟ الا فتنا 6000 راه عندنا الحق في 6000، يعني غادي ناخدو 6000 واخا يكون ال salaire ديال 9000، 12000، 24000، كيما بغا يكون ال salaire كناخدو ال salaire ديال 6000 كنطبقو فيه هاد les taux هادو. بالنسبة la CNSS قلنا part patronale. هي 16.98. دابا l'AMO، بالنسبة l'AMO ما عندوش plafond، donc كيما بغا يكون ال salaire كنطبقوا عليه هاد les taux هادو. عاوتاني le taux اللي كتخلص على راسك نتايا، اللي كيتقطع لك من ال salaire brut imposable باش كيدوز لك واحد ال salaire net في la banque ديالك، هنا كتخلص 2.26، يعني 4000 درهم في 2.26%، هذاك le montant هو اللي كيتقطع لك في l'AMO. و la part patronale فيها 4.11% اللي كيخلص عليك patron بالنسبة l'assurance maladie obligatoire ديال l'AMO. قلنا ال plafond ديال la CNSS هو 6000 و l'AMO sans plafond. غندير واحد l'exemple ديال 4000 كيما خدينا من هادوك les BPC. donc la CNSS part salariale 4000 درهم fois 4.48 كيعطينا 179.20 درهم. هادي كتقطع لك نتايا في la CNSS، يعني بحال كتخلصها على راسك نتايا. و l'AMO part salariale 2.26، donc كتخلص 179.20 زائد 90.40. هنايا هادو كيتسماو CNSS و l'AMO ديالك نتايا اللي كيتقطعو ليك من salaire brut imposable. بالنسبة la CNSS ديال ال part patronale اللي كيخلص عليك، هنا 4000 درهم fois 16.98، 16.98 زائد 4.48 كنطيحو في هاديك 21 اللي كاينة في la CNSS. وهادي l'AMO 4000 درهم fois 4.11% اللي كتساوي 164.4 درهم. donc كيخلص عليك 679 في la CNSS patron ديالك، و كيخلص عليك 164.4 ديال l'AMO. هادشي علاش ما كيبغيوش يديكلاريو الناس بزاف، و الا كاع ديكلاراك كيديكلاراك بواحد 20 jours مثلا ولا 18 jours باش ما يخلصش عليك. donc la CNSS part salariale عاوتاني نقدروا نحسبوهم بواحد la méthode وحده اخرى، اللي هو كناخدو 4000 درهم كنضربوها في 21.46 كتعطينا 854. هنايا ماشي part salariale بوحدها وانما part salariale et part patronale، حيت مجموع فيه ال total ديال le taux. ولكن هذه خدامه بالنسبة la CNSS، خدامه في le salaire اللي هو قل من 6000. الا كانت 6000 ما غاديش يخدم هاد الحساب هذا. donc part patronale salariale هنايا راه 4000 درهم في 21.46 اللي هي 854.4 اللي لقينا حنايا في الحساب ديالنا ملي كنعمرو ال BPC. و l'AMO part salariale part patronale 4000 درهم fois 6.37 اللي هو ال total ديال les taux بالنسبة l'AMO كيعطينا 254.8. donc le montant اللي غادي يتخلص، اللي غيتقطع في la banque، هو ها هو ديال la CNSS part salariale، وهذا l'AMO بالنسبة ل part salariale، وهذا la CNSS part patronale، وهذا l'AMO part patronale اللي كيعطيك 1113.2. هذا على واحد ال salaire ديال 4000. donc هادشي اللي غادي يتقطع. هاد les BPC هادو كنحتاجوهم فاش كندوزو la CNSS ديالنا، كنديكلاريو، كنخرجوهم وكنحطوهم مع واحد ال journal de paie باش كنكلاسيوهم ولا باش كنسيزيوهم هو الاول عاد كنكلاسيوهم. donc هادشي اللي كاين بالنسبة شفنا ال BPC، les taux اللي كنخدمو بهم وال plafond، حيت كاين اللي كيسمع plafond 6000 ما كيفهمش شنو كيعني، وكاين اللي ما كيفهمش، ما كيعرفش les BPC وهذوك les taux part patronale part salariale. المهم نتمنى يكون الشرح في المتناول. نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.